السلام متتبعين ومتتبعات. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة لإزالة السعال. واحد الوصفة لإزالة السعال أو الكحة أو ما يعرف بالكحبة على حسب المنطقة اللي نتوما عايشين فيها. السعال راهو الكحة. المهم هاد الوصفة يعني كدار للناس اللي كيكونوا مروحين، الناس اللي كيكونوا عندهم الربو، الناس اللي كيكون عندهم تيبركلوز، يعني اي مرض يعني كتكون يعني فيه الكحة. هاد الوصفة كتقضي لكم على الكحة في 3 ايام، يعني 3 ايام وانتم كديروها يعني كتقضي لكم على الكحة. هاد الوصفة هذه يعني كتخص الطبخ، يعني وصفة يعني تقليدية وقديمة لإزالة السعال او الكحبه. ما عليناش. ولكن قبل ما نبداو ديروا بوز فيديو، ما تنسوش ديروا ليا جيم لا فيديو ديالي وابوني فلاشين. راكم ما خسرتش حاجه الا درتوا ليا ابوني فلاشين يوتيوب ديالي. ما عليناش نبداو. بالنسبه للمقادير نحتاجو معلقه صغيره ديال زيت البلديه اللي هو زيت العود كيما راكم تشوفوا. غادي نحتاجو العسل، اي نوع عندكم من العسل تقدروا تستعملوه. وغادي نحتاجو 2 ليمونات. 2 ليمونات كدير لكم كاس صغير. حنا بغينا كميه صغيره يعني باش نحيدو يعني السعال. بالنسبه للتوقيت ديال الوصفه كديروها اخر حاجه قبل ما تنعسوا، يعني قبل ما تنعسوا كتاخدوا تاخدوا هاد الوصفه وكديروها كتشربوا هادشي اخر حاجه، عاد كيجبدوا عليكم المنطق. ما عليناش. برومييرمون كتاخدوا هذا الليمون كتقسموه على 2، تتعصروه بلا ما نوريكم الطريقه كيفاش. من بعد يعني ملي كتعصروه كطيبوه، كتاخدوا مقله ولا كسرونه كطيبوه ولا في شي بريق. كطيبوه يعني حتى كيغلى الماء هذاك العصير ديال الليمون. ملي كتعصروه تيغلى، ملي كيغلى راكم يعني تكبوه في شي اناء حيت كيكون هو سخون، يعني كتكبوه في كاس ولا زلافه. من بعد ملي كيسخن داك الماء يعني كيبان لكم كيغلى، كتضيفوا معلقه صغيره ديال زيت العود ومعلقه صغيره ديال العسل. بطبيعه الحال يمكن لكم ديروا العسل الحر ولا العسل العادي. وكديروا هاد الوصفه لمده 3 ايام قبل ما تنعسوا، يعني قبل ما تنعسوا تمشيو تجبدوا عليكم مانطا، كتمشيو كتاخدوا هادشي، كتديروا هاد الوصفه قبل ما تنعسوا لمده 3 ايام وردوا عليا الخبر. بالنسبه للوصفه الثانيه كتخص الحلاقم. ما هزاش معايا المكونات ديالها كاملين، ولكن انا نقول لكم عليها. بالنسبه للناس اللي تعانيوا من الحلاقم راكم عارفين يعني في هذا الفصل، فصل ديال الشتاء والفصل ديال الخريف، يعني كلنا كنمرضوا بالرواح، وكلنا كيجونا الحلاقم، وكلنا يعني كنمرضوا، يعني كلشي كيمرض حيت الطقس يعني كيبرد وما كيبقاش ملائم للخروج. وراكم عارفين يعني عندنا كل واحد عنده الظروف ديالو اللي كتخليه يخرج من المنزل ديالو. ما عليناش. بالنسبه للوصفه ديال الحلاقم المعروفة باللوزتين الحلاقم، غادي تاخدوا الحامض، ما تحتاجوش فيها الليمون، الحامض والعسل، الحامض والعسل عقلوا معايا. كديروها لمدة المدة اللي كتحسوا فيها بان الحلاقم ما كيخلوكمش تسرطوا مطلع لكم الصاد. من الاعراض تاع الحلاقم، الاعراض تاع الحلاقم ما كتقدروش تسرطوا، كيطلع لكم الصهد، كتولوا تكحوا، ما كتولوا يعني مخنوقين. هادو هما الاعراض تاع الحلاقم، حيت انا جربتهم شحال من مره كنت مرضت بهم. المهم انا جبت لكم اليوم وصفه غادي تقضي لكم يعني على الحلاقم او اللوزتين. يعني هاد الوصفه هذه يعني كديروها حتى هي اخر حاجه قبل ما تنعسوا. كتاخدوا حامضه، كتعصروا نص حامضه، ماشي حامضه كلها، نص حامضه. كتجيبوا حامضه كبيره كتقسموها من الوسط، كتاخدوها كتعصروا نص حامضه، كتزيدوها شويه الماء، حيت راكم عارفين البي اش ديال الحامض، يعني راكم عارفين راه مرتفع. الناس العلميين راه يفهموني.
يقدر يذوب ليكم السنان ديالكم ويدير لكم مشكل في المعدة ولا هذا. اللهم زيدوه واحد 2 معالق كبار تاع الماء باش كتخففوا يعني البي اش ديالو. ما عليناش. من بعد كتزيدوا واحد المعلقه صغيره ديال العسل، اي نوع تاع العسل متوفر عندكم حر، عسل حر ولا عسل يعني عادي ديال 100 ريال ماشي مشكل. ليسونسيال حنا اللي تيهمنا هو الوصفه. كتخلطوا داكشي الحامض ما كطيبوش، تاخدوا كاس صغير تخلطوا داكشي وتشربوه اخر حاجه، وتمشيو تنعسوا لمده 5 ايام. يعني الحلاق راكم عارفين يعني ما كتبقاش بعدا تشرط واحد مده ديال 5 ايام. كديروا هاد الوصفه وصافي. ونصيحه من عندي الناس اللي كيكونوا كيعانيو من الحلاقم وهذا يبعدوا هاد الفتره من الكارو، لان واخا نتوما تداواو من الحلاقم كداواو من الحلاقم راهم يرجعوا لكم. وخا ديروا العلاج يعني ما تعالجوش، حيت الحلاقم ما تيبغوش بنادم يكون تيكمل كارو. ما عليناش. هذا هو بالنسبه للوصفات تاع اليوم. ما تنسوش ديروا لي جيم ابوني في لاشين، راكم ما خسرين حتى شي حاجه الا درتوا لي ابوني في لاشين بارطاجيتيو الفيديو ديالي افيك فو زامي. راكم ما خسرين حتى شي حاجه الا بارطاجيتوه مع لا فامي ديالكم لي زامي ديالكم العشران ديالكم، بارطاجيوه مع وليديكم. بارطاجيو الفيديو، عافاكم الى بارطاجيو الفيديو باش نعاونوا الناس. يعني كاينين الناس راه ما كيقدروش يشريو الدواء، يعني فلوسهم كتمشي لهم في الدواء وما كيتعالجوش من الحلاقم، وكيتسببوا لهم في مخاطر خايبه بزاف، لان راكم عارفين الحلاقم كيديروا القلب، كيتسببوا في مشاكل تاع القلب، وراكم هادشي راكم عارفينه. بالنسبه للبنادم يعني كاين الناس الله يحسن العوان ما قادرينش، ما عندهمش تاع شليله، يعني يمشي يجيب 40 ريال ديال زيت العود ومشي يطلب على ليمون. دابا راه الليمون متواجد بلاش بنادم ما يدير 20 درهم ويمشي يشري سيرو سميتو بيلمو فلويد ولا هذا ديال الكحه. بالنسبه للناس اللي مباغينش يديروا هاد الوصفات انا نقترح عليكم الدواء. يعني هاد الدواء هذا سيرو يعني كتشربوه اخر حاجه قبل ما تنعسوا، سميتو بالمفلويد تا كيقضي على الكحه فقط، ما كيقضي لكم على حتى شي حاجه. المهم هذا بالنسبه للوصفات تاع اليوم. ما تنسوش ديروا لي جيم ابوني في لاشين، راكم ما خاسرين حتى شي حاجه الا تابونيتو عندي في لاشين. بسلام عليكم، نتمنى يكون الفيديو عجبكم. الفيديو الجاي ان شاء الله.